ها ها هاي شنو؟ منو جاي يطلق؟ هاي شاكو منو؟ هاي شنو؟ ايش في صار بيتي كذا؟ لا بيتي تفجر، بيتي تدمر. اني باتمان يفجرون بيتي؟ عجيب يا اخي، منو جاي يفجر في بيتي؟ يعني بيت باتمان هيك يفجرونه؟ والله عجيب. بس خلي القف لي منو اللي جاي يفجر البيت يا اخي. والله عندي شك في شخص، لان دوما جاي اشوفه يفتر حول بيتي، اعتقد يعيش في هذا المكان. اي اعتقد هو. okay بس خلي اروح احكي وياه اول مرة. okay اسمع صوت منو؟ هذا ابو قرون. هلو هلو، السلام عليكم. ماذا تريد؟ اهلا وسهلا حبيبي. هلو شلونك؟ هلا هلا. نعم قل لي شو تريد؟ اختصر. هلا شلونك؟ الصراحة اكو شخص جاي يرمي على بيتي، ما ادري قنابل، ما ادري رصاص، ما ادري طلق. يعني تجي تتهمني انا الرجل الشرير عشان لا لا okay خلاص اسف والله اسف، please لا تشمر علي قنابل بشرفك. ويعني تجي تتهمني وتقول لي تشمر قنابل على بيتي هيجي؟ لا اي هذا الازرق دوما اشوفه يجي حال بيتي. يعني تتهمني بان انا مجرم؟ اي انت تتهمني دوما تجي يا اخي. اني باتمان، ما تعرف مع منو جاي تحكي؟ باتمان معاك البطل الخارق. لا باتمان ولا سوبرمان ولا سبايدر مان يقدروني، انا الشرير هنا وانا اقوى شخص هنا، تفهمني؟ يلا انقلع. okay اسف، لا تضربني. okay لا تضربني، لا تضربني او اشمر عليك السهم. okay اضربني بس. شو تريد تسوي؟ اضرب. شو تريد تسوي؟ سوي يلا اضرب. هاي قدراتي الخارقة واني. لا قدراتي. انقلع ايها اللعين انقلع. هاي يا اخي ايش فيه؟ هاي هيجي يلا موت. ابتعد. هذا ايش فيه؟ ايش فيه ما يتدمج؟ هل تفهمني؟ يا اخي طاقتي ما هذا؟ هل تضحك علي؟ ماذا؟ انقلع. لا ايش فيني صرت امشي بطيء. ايش سويت لي يا ورع؟ ايش سويت لي؟ حلت عليك لعنة القوة الخارقة. ما اقدر اضربك. لا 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 لازم إذا بقيت بالقرب من منزلي 3 دقائق ستموت. okay لازم اروح لصديقي سوبرمان. سوبرمان سوبرمان. لن يستطيع سوبرمان ان ينقذك، سوف تموت. راح نشوف. سوبرمان. يا لعم. هذا هو بيت سوبرمان اعتقد. هاي سوبرمان افتح لي الباب. سوبرمان. هلا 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 هلا، معك باتمان. هلا اطلع اريد احكي لك شغله. طبعا اني في الليل اكو شخص اعتقد ذاك الشرير جاي يرمي على بيتي طلق ما ادري شنو، فايش رايك نروح ننتقم منه يا اخي؟ والله هذا الشرير عرفته منو لو لا؟ هذا اللي اسمه جوكر ما ادري شو اسمه، عرفته؟ بس ما ادري طق مثلا. شوف هسه اذا اكو حيوان اتشي اقدر اقتله، بس المشكلة هذا الورع ما جاي يتاثر. شوف جاي اقتله بالقوة الخارقة مالتي، بس اذا اضربته هاني ما يتاثر. ايش السالفة يا اخي؟ ايش لازم نسوي؟ والله ما ادري، ليش ما نروح للحين ونشوف ايش صاير. okay يلا تعال معي، تعال ندليك على بيته. والله هي يا جوكر. من هو؟ يا جوكر اطلع اطلع اطلع. عرفوا عن انفسكم، ماذا تريدون؟ هسه اول شيء انت شو اسمك؟ ماذا؟ اجيتك اني وسوبرمان، okay؟ هسه نحن نعم. اقوى من يمك، ما تقدر تسوي لنا شيء. ها جيتك اني صديقي سوبرمان. هسه بس انطينا سبب مقنع ليش جاي ترمي على بيتي بالسلاح حقتك، ليش؟ اتعلمون شيئا؟ ها انا شرير وافعل ما اريد ولن تستطيعوا ايقافي، واذا وقفتم ضدي سوف تموتون لا محالة. هل تفهمونني ايها الحمقى؟ سوبرمان من احضرت معك؟ هذا الاحمق سوبرمان. ايش لازم نسوي له؟ ها ما نقدر. يا له من احمق. ترى ما نقدر له. شنو يعني هو هسه اقوى من يمنا؟ ايها الاغبياء انا اسمعكم، لدي قوة السمع الخارقة. ايها الحمقى روح تعالوا. روح روح. طيب اسمع انا راح اركز شوي وراح احاول استعمل قوة الخارقة. okay عندي قوة خارقة زي كذا. okay لا شنو؟ لا بعدها ما تشتغل. ايه اشتغلت. تعال خلينا نفجر المنطقة حقتها. تعال انت ماذا يحدث هنا؟ ما هذا الصوت؟ صوت قنبلة. ايها الحمقى اشتغلت. ايها الحمقى توقف عن هذا، توقفوا. ايه عندي هذا حق التسمم. منزلي ايها الحمقى، منزلي. توقفوا يا اللعين. سوبرمان توقف. اكو هذا اللي بالكهرباء. حلو عندي منه طلع. سوف انتقم منكم. لا اي كفو سوبرمان، كفو احرقه كفو. لا توقفوا، سوف اموت. توقفوا يا الحمقى، سوف اموت. اقتله سوبرمان، اقتله، لا تنطيه مجال الهروب. اي ضربه. هي وين راح ذا؟ اي والله. فين راح؟ كان هنا. والله شكلنا انتقمنا سوف منه. اعود لانتقم منكم. جاي تسمع صوت صديقي؟ جاي تسمع صوت؟ yep، جالس اسمع صوت، اظن هنا. سوف انتقم منكم. من وين؟ من وين؟ حاول تعرف من وين الصوت. عجيب. اسمع، اذا جلست تسمعنا اخرج الحين، okay؟ اي، اذا جالس تسمعنا اطلع يلا. عجيب يا اخي والله، هذا ما ادري وين راح. okay، شكله طلع لو راح المدينته، لو ما ادري وين راح. okay يلا سوبرمان، تعال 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 نرجع لبيوتنا. okay تعال، الحمد لله راح هذا الورع. باتمان تعال. هلا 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 خوي سوبرمان، هلا شلونك؟ شوف اسمع، ابي اكلمك بس. ها. انا خايف على الشخص اللي رحنا قتلناه امس. إيه؟ يرجع وينتقم منه. اي والله اني هم خايف منه يا اخي. تقدر تجيني للبيت يعني؟ اي اجي يمك، معلش. نسوي خطة بس. okay يلا جايك لبيتك. شوف تعال، اول شيء تعال نقعد هنا نفكر في خطة لذاك الشرير. okay تعال معي، تعال ابقى هنا. okay بس والله اني هسه راسي يوجعني. ايش رايك غدا الصبح نفكر بفكرة خرافية نسويها؟ okay؟ okay يلا. okay يلا هسه خلينا ننام، وان شاء الله غدا الصبح نفكر بفكرة اسطورية. okay؟ باتمان. اسمع باتمان. اي سوبرمان استيقظ. سوبرمان اصحى من النوم. باتمان. سوبرمان اسمع، جاي تسمع في صوت؟ جاي تسمع في هذا الصوت؟ باتمان. يا اخي ليش تنوضني من النوم الحين؟ ما سمعت؟ باتمان. بس انا جاي اسمع في هذا الصوت. عجيب. باتمان راح ارجع انتقم منك. عجيب. جاي اسمع في شخص يقول لي راح ارجع انتقم منك. سمعتها لو لا؟ راح ارجع انتقم منك. ها سوبرمان جاي تسمع هذا الصوت؟ عجيب. لا مو جالس اسمع ولا شيء، بس اظن عشانك تعبان. والله الصوت يخوف مرة. okay مو مشكلة، انا هسه راجع انام. يلا نام بعدين وغدا راح نشوف ايش صاير. okay يلا. سوبرمان. سوبرمان. باتمان. سوبرمان. اسمه باتمان. سوبرمان. هلا شكو هلا. سوبرمان راح انتقم منك. جالس اسمع صوت شخص جالس يقول لي راح انتقم منك. شنو؟ دقيقة اشوف مين ذا. بس راح انتقم. شنو؟ جالس تسمع؟ كل شيء ما جاي يستمع، انت جاي تسمع؟ جاي تستمع في اتشي؟ yep جالس يقول لي راح انتقم. عجيب. يلا تعال يا اخي، تعال يا اخي، بلكي انت تاثرت بذاك الواحد شو ما ادري شنو. تعال هسه خلينا ننام، ان شاء الله غدا الصبح نشوف لنا حل. يلا تعال نرجع ننام. ما راح اخليك تنام. راح ارجع انتقم. واخيرا خل اسد الباب. اوه نايمين، فرصتي راح اذب عليهم التعويذة الخاصة اللي راح تخليهم يفقدون القوة مالتهم. راح ابديها القوة مالتي، راح اجردها من باتمان لانه هو سبب هزيمتي بالمعركة. باتمان اقعد. باتمان هلا. ذبيت على الكل لعنة. هروب هروب. بعد ما عنده قوة خارقة. ايه صديقي شنو؟ اي سوبرمان سوبرمان سوبر سوبر سوبرمان. استيقظ. تعال معي، تعال نلعب، تعال. ايه باتمان؟ ايه انا باتمان. هي ليش ما صوتك هيك؟ ما اقدر اطير، ليش؟ ايش صار فيني؟ ما عاد اقدر اطير، ليش؟ سوبرمان قل لي ليش ما عاد اقدر اطير؟ ليش صوتك هيك؟ وانت باتمان ولا لا؟ ما اعرف يا اخي والله، حتى الخوذه مالتي ما ادري وين راحت يا اخي، ما ادري منو اخذها. انت اخذتها بالليل يا ورع. يا ورع. قول لي مين انت باتمان ولا لا؟ اي يعني باتمان، شوفني باتمان. ما اعرف، انت بالليل اعتقد اجاتني، انطيتني تعويذه ما ادري شنو. انت يا ورع ليش رجعني شلون ما كنت؟ طيب ما تتدخل علينا يا اخي، ما عاد شفته هاني. جاك شخص يعني امس في الليل هنا وانت نايم؟ ما ادري صراحه، هسه ما عاد اقدر استخدم ولا قوه من قواتي الخارقه. ما اقدر اطير، ما اقدر اشمر هذول اللي عندي، ما عندي كل شيء، ما عندي. شو اسوي؟ okay. اظن جاكس الشرير حق امس واعطاك لعنه. okay. لا، شنو يعني اجاني شرير؟ لا، انت هو الشرير، انت هو الشرير يا سوبرمان. خش خش نام وبعدين okay، راح اروح انام انا. يلا bye bye. الو الو، جالس تسمعني؟ ألو. yep، الو الو. اسمع، ترى في حالة خطرة هنا، يلا تعال. okay، دقيقة بجي، يلا. بس لا اتصل عليه ولك موت موت. حاولتكم اغبياء. نعم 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 نعم، انت من هو؟ ايها الاحمق، انا اتصلت بايرون مان، هو الوحيد الذي يستطيع ان يهزمني. عمو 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 عمو، اريد شوكولاته. بس قولوا لي اتصلتوا بايرون مان لو لا؟ شوكولاتة شوكولاتة شوكولاتة. شنو من اغبياء؟ ارجع. يلا يلا العب معنا، العب معنا. شنو العب وياكم؟ نلعب. لا تلعبون، جاوبوني. والله انتم في كلش اغبياء. ها شنو عمو؟ اسمع، تعال تعال نلعب، تعال تعال. لا لا تلعبون. باتمان. اسمع، سمعوني. سبايدر مان، سبايدر مان، باتمان. ايه نلعب، يلا نلعب نلعب. ايه العب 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 العب. ايش ورطت وجيت لكم؟ سمعوني، العب العب العب، يلا العب العب. اسمع يا غبي. يلا يلا تعال العب. يلا يلا العب معنا. راح العب وياكم لعبه حلوة، تعرفون شنو اللعبة؟ ما حد يقدر ينقذكم الا شخص واحد، هو ايرون مان، ومستحيل يجي هنا، واذا اجى راح يهزمني بسهولة. بس ذاك اللي وراك، شوف شوف هذا اللي وراك، وراك وراك شخص، وراك شخص ترى. هلا هلا. هاي شنو؟ لا لا، اوقف اوقف، اريد افهمك، اريد افهمك شغله، اريد افهمك شغله. ايش صار؟ طبعا كنت اتشاقى ويا هنا، جاي العب ويا باتمان وسبايدر مان. ادخل شوف، ادخل شوف، ادخل شوف. والله غبي. لا لا لا، اريد اطلع، اريد اطلع، اريد اطلع، اريد اطلع، اريد اطلع، اوف اريد اطلع، اريد اطلع. okay اسمع اسمع، خليني اقول لك شغله. هذول دخلت هنا لقيتهم اغبياء صايرين، ما ادري شنو الشغلة. كذاب كذاب، شمر علينا تعويذه، اجانا بالليل، اجانا بالليل وشمر علينا تعويذه. اي ما خلانا ننام ذا. ايرون مان اقتله، ايرون مان. لا اسمع، ايرون مان قتله قتله قتله. الحق، هذول كذابين، اغبياء كذابين. مستحيل صديق باتمان يكذب علي. والله كذاب باتمان، كذاب. هو اللي قتلني، اقتله اقتله اقتله. اي لا لا لا، كفو كفو ايرون مان، كفو. اسطورة، كفو جمده. صرت اقدر اضربه. كفو كفو. ايه ايه، واخيرا كفو. ها ها ها، اسمعوني، ابيكم شغله. okay، ترى راح اسوي شغله صعبة شويتين عليكم، راح تألمكم شويتين، فراح البس دروعي اول شغله. لا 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 لا، ما ابي، لا لا ما نبي، ما نبي اي شيء يوجعنا. تعال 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 نختبر، تعال. بنام انا همان، بنام. لا بس اسكتوا بس، يلا. شنو؟ هاي هاي ايرون مان، هلا والله، الله حيك. شلونك حبيبي؟ شو مسوي؟ شو مسوي حبيبي يا اخي؟ جابك لهون؟ سوبرمان جانا ايرون مان وانقذنا اعتقد. اي حبيبي والله شكرا لك ايرون مان، والله ما مقصر الصراحة، انقذتنا من ذاك الوحش وقتلته يا اخي. والله ما ادري شلون اجا وغيرنا الاطفال، ما ادري بزران. والله يا اخي انا هم كل شيء ما جاي اتذكر، والله اعتقد من كنا نايمين. اي هسه رجعت قوتي الخارقة، واخيرا الحمد لله رجع كل شيء فينا. yep yep، حتى انا اي الحمد لله رجعت كل طاقاتي، كل شيء. اي شوف طاقتي وقوتي الخارقة كلها رجعت، شوف شوف شوف، والله الحمد لله كل شيء رجع. والله فد شيء اسطوري. شوف شوف، والله ايش رايك سوبرمان؟ والله كلش حلو، والله الحمد لله انتقمناه، والله كله بفضلك يا ايرون مان، الصراحة ما مقصر. والله الصراحة ما راح انسالك هذا المعروف اللي سويت لي اياه، والله شكرا مرة، والله حبيبي الله يعطيك العافية. يلا ها شباب، ايش رايكم هسه نروح ننقذ الناس من المشاكل حقتهم؟ يلا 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 تعال يلا.